الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتل 5 حيوانات عند رؤيتها. جاء في سنن ابن ماجه عن سعيد بن المسيب وعن عائشة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 5 فواسق يقتلن في الحل والحرام: الحية والغراب الأبقع والفارة والكلب العقور والحادة. هذه تقتل عند رؤيتها.